السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم أم هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم فكرة هكا للعشاء ولا نديريها للفطور، سهلة وبسيطة وثاني سريعة، يعني بالخف ما تشدش اليد. حنديرو دجاج بالزيتون في الفرن. واش نسحقو؟ نسحقو طرف دجاج، ما يهمش صدر ولا اي حاجة كانت عندك، بصلة مرحية، نص حبة طوماطيش مسكرفجة، في les épices نسحق فلفلة حمراء، شوية راس الحانوت، تابل الدجاج، 3 فصوص تاع ثوم مرحيين، ومغرفة كبيرة تاع la moutarde، و3 مغارف كبار زيت. الزيتون هنايا انا كما قلت لكم انا ما نغليش الزيتون، نشريه ونقعد نبدلو في الماء ونطيبو direct. هنايا حنوجد التوابل تاعي مع البصلة والطوماطيش. هنا نسيت ما وريتلكمش، نسيت فلفل كحل، راني دايرة شوية فلفل كحل، ونزيد 3 مغارف كبار زيت. كما كنتم تلاحظوا نخلط كل شيء، ونجو هنايا نملحو الدجاج تاعنا. هذيك التوابل اللي درناهم كاع مع البصله وكاع ما درنا لهاش الملح bien sûr، خاطش الزيتون يجي مالح، بصح لازم نملحو الدجاج تاعنا باش ما يجيش صامت. voilà نمارينيه كاع في هذيك الصلصه اللي درناها، ونزيدو فوقه الزيتون بعد ما شللناه. voilà نزيدو هنايا حبه حار، يعني اختياري اللي يحب الحار. voilà نجيبو papier cuisson نشمخوه ونغطو به الدجاج تاعنا والزيتون، ونزيد فوقه papier d'aluminium. ما نديرش في هذه الوصفة، يعني ما نديرش الماء. voilà ندخلو للفرن يطيب، يشد لنا هكا 40 دقيقة على حساب الفرن يعني. اوليك بعد ما طاب معانا الدجاج يكون ذايب، الزيتون ثاني نحمرو شوية. هاوليك من بعد ما قلعت الزيتون، هيا الصلصه تاعنا كيفاش تجي ويجي القوام تاعها. ها ولا النتيجة تاع البلا تاعنا كيفاش جا. وصفه سهلة وسريعة والبنه رائعة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. الى عجبكم دعموني في القناة، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.